Hi everyone, hi beauty, j'espère que vous allez tous super bien. اليوم رجعت لكم avec une nouvelle vidéo فيها les résolutions متاعي متاع 2020. باش نوريكم ليست اللي انا كتبتها روحي في الجورنال متاعي باش كل صباح كي نقوم نعرف شنو الجولز وشنو الحاجات اللي انا نحب نوصل لهم السنة وتكون زاده هي الفيديو متاع الريتور متاعي للشان يوتيوب. Donc voilà, si vous cherchez une certaine motivation, voilà une certaine inspiration, بهالي الفيديو هذيا تنجم تعاونكم. اول حاجه في الباكيت ليست نتاعي هي reprendre mes activités في السوشيال ميديا. 2019 كان عام طويل شويه وشارجي برشا وانا وعليا كانوا عنا برشا حاجات حابين اللي احنا نعملوهم باش نرتاحوا كيما باغ اكزامبل عملنا كلكو ترانسفورماسيون في الدار، عملنا لانسمون تاع فاينكو، خدمت على الكوليكسيون جديده، عملنا دي ديستيناسيون اللي عمرنا ما كنا نتصوروا باش نمشيو لهم كيما باغ اكزامبل هونغ كونغ غوانجو، برشا حاجات معناها. وكيما قلت لكم ça a influencé البريزونس نتاعي في السوشيال ميديا. مي سنة j'ai envie de faire autrement, j'ai envie de m'organiser باش نخلي وقت للخدمه، نخلي وقت للسوشيال ميديا حتى ولو مانيش ياسر بريزونت باللي ستوري ونحكي وكل شيء. vous allez souvent me voir في اليوتيوب هوني نجم نحكي معكم على كل شيء و مش juste 15 secondes mais معناها des vidéos qui sont assez longues اللي نجم معناها je partage فيهم اكثر des idées des astuces وحكايات معاكم. ثاني حاجه في الباكيت ليست هي الهيلثي لايف ستايل. ديجا عندي روتين نتاع سكين كير، عندي روتين نتاع هير كير، عندي روتين نتاع وقتاش نغسل معون، وقتاش ننظف الدار، وقتاش نغسل الحوايج وكل. وكان جو دي هيلثي لايف ستايل ماهي جوست فطور، باغ اكزامبل نشرب برشا ماء، نمشي نرقد جونغ 9 ونص، ما نصبحش وانا نتفرج في لي سيري نتاع نتفليكس، ديجا كيف سبور. 2019 فما اشهر لوغ لا خلصت الصاله وما مشيتش جمله، فما اشهر ترينيت فيهم براتيكمون كل يوم. سنة لي ماذا بيا جونغ جو مورغانيز اللي نعمل مينيموم 4 مرات في الجمعه، نعمل اون روتين اللي هي باهيه لصحتي، باهيه لمخي، باهيه لراحتي وباهيه زاده لحياتي معناها كل يوم. وثالث حاجة في الباكيت ليست نتاعي هي فاينكو بيان سور، سي مون بتي بيبي ديجا مش أول مرة نقولها لكم. j'ai envie d'avancer, j'ai envie de créer de nouveaux sets, j'ai envie de lancer de nouveaux produits. احنا 4 ناس قاعدين نخدموا على فاينكو و فوالا j'ai envie d'agrandir تيم باش نبدلوا السيت ويب، نعملوا واحد جديد باش نعملوا تصاور جدد، باش نعملوا معناها دي بوست جدد، الانستغرام باش يتبدل. قاعدين تويكا ديجا نخدموا على نوفو برودوي كون فا لانسي تري بروشينمون ان شاء الله. نوليو باغ اكزامبل نبيعو فاينكو في فرنسا خاطر عندنا برشا دي كوموند من فرنسا وديما يلزمني نبعثهم بالبوست. ماذا بيا زادا ندخل ايطاليا كيف عندنا فيها برشا دي كوموند وكل مي مانيش سيت ويب اتسيتيرا. peut-être Canada. Maintenant, j'ai vraiment envie d'agrandir la marque Fainco. Les efforts اللي عملتهم en 2019 و 2018 ماذا بيا تويكا ردهم x5 وفوالا نخدم عليها بالقدرة اللي أنا نجم مي ديما القدام إن شاء الله وكهو. والحاجة اللي بعد هي visiter au moins 3 pays. سنة زادا ماذا بيا ان شاء الله نعمل دي فواياج، نقول ديما مينيموم 3 pays من بعد نجمو نشوفو معناها كيفاه احنا والفلوس اللي لميناهم وكل. اي كون جو دي pays ديما احنا كيفاش نعملو باغ اكزامبل في العام نشوفو بلاد كبيرة وزوز ولا 3 اللي هما بحذا المانيا كيما باغ اكزامبل امستردام، فرنسا. سنة زادا ماذا بيا لو كان نعمل اون بيتيت فيغي ولا ان بتي فواياج مع صاحباتي. وبيان سور باش نعاود نرجع لتونس، هذيك بلادي، هذيك داري، هذيك فامي نتاعي وكل. دونك سيغتينمون زادا تونس كا وان شاء الله معناها اللي فيه الخير ربي يسهل فيه. دونك وخامس حاجه ماذا بيا بالحق نتعلم الماركتينغ خاطر بون لايا هو قاري انجينيورا وعامل زادا كيف ماركتينغ. انا بيرسونيلمون ماهوش دومين نتاعي جمله، ديجا نتوما تعرفوا لي انا قاريه فيزيوثيرابي تويكا قاعده نلوج وين نجم معناها نعمل دي كور وكل que ce soit en ligne ولا dans une petite université ولا école ولا حاجه. كي هذه سي ان رابور افيك فاينكو مي زادا حتى ليا هنا باش نتعلم. ماذا بيا معناها نبدا عندي اون ايدي جلوبال على كل شيء مش جوست اي عندي فاينكو كهو مي when it comes to promoting الحاجه هذيك وكل نربع ايديا ونبدا مان عليا نشوف كيفاش نعملو وشوف انت عاوني وان شاء الله كي نوصل نقيد روحي نزيد نحكي لكم شاكيك
هكاكا معناها نعطيكم فكرة كان نتوما زادا تحبوا تعملوا حاجة باغي ولا تلوجوا في حاجة كيف هنا في عندنا. l'objectif نتاعي اللي بعد هو lire au moins 5 livres. Donc quand je dis livre, ça veut pas dire roman ou la histoire ou la hakika, c'est plutôt des livres constructifs اللي هما يزيدوني حاجة في حياتي كيما الكتاب اللي انا نقرا فيه توا اسمه Atomic Habits نتاع جيمس كلير وفما زادا un livre que j'ai lu عاملين التالي اسمه La puissance de votre subconscient. Ce genre de livre يعاونوني باش نبدل حاجات وكل كيما par exemple Atomic Habits يعاونك باش انت تكون عندك روتين واترافير الروتين هذيك تكون سكسسفul في حياتك. كنت حابوا نجم نعمل لكم معناها اون ريفيو على الكتاب هذايا وعلى الكتاب اللي قريته عامين التالي خاطر نتذكر مرة قلت لكم نعمل عليه ريفيو من بعد ما صورتيش. Donc si ça vous intéresse ou quoi, je pourrais très bien en parler. Juste قولوا لي في commentaire في الفيديو هذا. بي جو باس تويكا والحاجة اللي من بعد اللي هي في الباكيت ليست اللي هنا كل عام كل سنة باش نعملها ومن بعد ما نعملهاش واللي هي البيرمي نتاعي في ألمانيا. دونك انا وعليا شرينا كرهبة جديدة وفرحانين بها على الاخر. مالوغوزمون بالبيرمي نتاعي تونسي والبيرمي انترناسيونال ما نجمش نسوقها خاطر كي تبدا تسكن لهنا تعيش هنا يلزم عندك بيرمي من البلاد هذيا. نستعمل الكار نستعمل المترو كل ساعات كي عندي الكهرباء طيارة زاد نشيعو ومن بعد انا نمشي نحوس بها قدرة ربي ان شاء الله دوب ما نقيد روحي جو بارتاجري ليكسيتاسيون نتاعي معكم. والحاجة اللي بعد هي saving money. نحب نسافر وين نحب نعمل بيرمي وين نحب ما نعرفش انا نعمل شوبينغ نعمل اللي انا نحب باش نعمل هذاك كله يلزمني نخدم يلزمني نلم فلوس زادا كيف مش الفلوس اللي ندخلها طول نصرفها. دونك فوالا I need to save money باش نجم نحقق dreams نتاعي وكل وابار هذاك زادا كيف شوية فلوس ابار مع الفلوس اللي ديجا مخبيتهم يوليو لي سيكوريتي ليا هنا وسنة ان فيت زدت قيت هذيا في الليست نتاعي وكل باش ما نبداش. آخر حاجة في الباكت ليست وهي the most important واللي هي to be thankful و to spend more time مع الفامي متاعي والفامي متاع راجلي خاطر الدنيا هذيا حتى شيء كلها ماخذة في الخاطر. واحد كل صباح كيقوم يحمد ربي ويشكره على الشانس الجديدة اللي عنده على القدرة الجديدة اللي عنده باش يبدل حاجة باش يحسن حاجة باش يقدم في حياته وكل وسورتو الفامي خاطر تو سامبلومون الفامي بالدنيا وحتى حد ما ينجم يعوضهم. دونك عقد ما تعدي وقت معهم وباقي شوية هكاك تنجم تعمل ميموريز يعطيوك الانرجي يعطيوك دي زونت بوزيتيف يعطيوك الانسبيراسيون الموتيفاسيون. دونك فوالا بيوتيز هذه هي الفيديو نتاعنا نتاع اليوم. جيسبر كو الباكيت ليست نتاعي ولي بيوت نتاعي ils vous ont inspiré. ماذا بيا لو كان تحطوا لي في كومنتير شنو نتوما لي بيوت نتاعكم pour 2020 باش هكاك انا فيديو je m'inspire. Et là je suis très contente d'avoir filmé cette vidéo. J'espère qu'elle va vous motiver و surtout معناها تعاونكم باش نتوما زادا vous organiser وكل العام الجديد ان شاء الله يا رب يكون معبي بالحب وبالنجاح وبالخير وفوالا ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير encore une fois. هاو عليا يكتب فيا وكهو بيوتيز نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. نحبكم باي باي.